J'adore كي نكون هكا ندير في story وحده هكا تشوفوها دايما مخبيه. كاين في partout وين نروح كاين وحده تتخبى من اللور. عقلية les Algériennes هذه هي. ياك كي عايشه هنا ما عندكش ما normal ما. سنة تحت على قاريتي. C'est mon dernier jour لهنا. مانيش حابه نخلي هاد البلاد، عجبتني بزاف. واش حقا واش مسيله واش بعثوا لي les messages، قالوا لي صح حنا تاني كي جينا la première fois لهنا حسينا. En tout cas الناس مونريال merci beaucoup، يعطيكم الصحه، merci merci merci، surtout les messages طرطقتوا لي la messagerie، طرطقتوها لي، واللي تقول لي روحي من الجهة الاخرى تاع كندا والضفة الاخرى والضفة. En tout cas merci beaucoup. J'ai passé un très très bon moment مع la prod، مع وسيله، حتى اليوم بديت نبكي، حبيت نخليها مع دوك نوري لكم البنات. وين راهم البنات؟ دوك نجو. خديجة زولا، ارواحي ارواحي ارواحي. قالت لي خلاص بريني في ال story، ارواحي لهنا. هاي تشوفي روحها، تشوف la story القديمه. حلي لي الباب، حلي الباب، حلي. هاي شوفي واش راكي تشوفي، واش كنتي تشوفي دوكا؟ انا ملي كنت نخدم. هاي اللي كانت تخبى، هاي اللي ما ديروش على الفاتشه تاعي، راني مخلطه، راني اليوم الجوع. كلش جوليان. كنت حابة نشري بزاف حبايس هنايا، حبيت برك نعاود نفكركم، ماشي نعاود نفكركم، نزيد نقول لكم واحد الحاجه. شحال نكره انا نهضر ولا la story تاعي من اللور ما تقدريش تصبري حتى نحي نحي الصوت. دقيقه، دوك نفهمكم على الحفلة تاع، oui، الحفلة تاع هذا من ديمارينا، الحفلة تاع مستغانم. شوفوا كاينين اللي راهم جايين، bon les familles week-end، عندكم la chambre وعندكم le buffet، عندكم كل حاجة inclus، mais كاين un tarif تاع اللي راهم حابين يدوا la chambre ويباتوا تما، كاين tarif اللي راهم حابين برك يحضروا هذيك الحفله، d'accord؟ Donc نحط لكم numéro التليفون تاعهم زينا بيتش، هاوليك ثاني الانستغرام تاعهم، تقدروا تكونتاكتيوهم. قلت لكم الحفلة حتكون familiale، كاين انا جليل باليرمو دي جي مولاي في مستغانم. الناس اللي حابين يباتوا في زينة بيتش عندهم un tarif تاعهم وحدها، وعندهم كلش inclus، كل حاجه، واللي راهم حابين يحضروا الحفلة وحدها عندهم l'accès، ال tarif تاع l'accès برك، هذا ما كان. Voilà tout. نسيت ما قلت لكمش هذه من قبل parce que ما كنتش عارفه بها. حابة نخليهم. لا لا لا، كي رايحة تخلينا على هذه هايلة. صحاب مستغانم. En passant. Concert annulé، ما كاش طيارات، كوفيد، غلقوا مونريال. Elle est trop gentille, hein. Merci ma chérie. ما كانوش يعرفوني. C'est vrai qu'elle aime le diamant. Ça m'a قالت ديروا ال diamant. على بالكم انا كنت نشوفها مكبره حاسبه روحها. متكبره، راحت لك العربيه، متكبره. متكبره. Finalement elle est trop modeste، هايلة. Non, elle est gentille. نحب نقرديوها معانا، ما تزيدش تجي لعندكم. Merci beaucoup. انت يا ما قلتش انايا، ما قلتش. هو معنا شوف قال لك soi-disant معنا لحد الليل على بيش دير diamant. حب قلت je préfère diamant على C'est ça, voilà. Même si دير diamant بصح elle est gentille quand même، elle est simple. ماشي متكبر. متكبره. Bisous, merci beaucoup.